اريد شيء لبغداد يرجعك للعراق، للحنيه، للشوق، للمحبة، للجروح، للالم، لهذه الامور، هذه التفاصيل كلها تجمعنا اياها وتقرا لنا اياها بقصيدة. اذنبت فيك وكاد الذنب يقتلني، يا أم أمي ذنوبي من يغسلها؟ يا بغداد الحب أوصالي لك هبة، وأنت في الروح كيف الروح أقتلها؟ المهم هاي قصيدة إن شاء الله. جميل نسمع الفصيح، بس يعني ما سمعنا قصائد هواي، نريد نسمعها. دموعك عزيزة لكن بغداد تستاهل. ايه يعني على فكرة هاي القصيدة موجودة بس ما اقدر اقراها، انا هذا اقراها اظل ابكي لما يغرب الشمس. دموعك عزيزة رخيصة امام بغداد. انا اروح فدوة لبغداد. نسمعها. يعني من اقول لك اروح فدوة لبغداد تصدق. عمرك طويل نسمعها. ايه يعني موضوع. يا بغداد الحب يا أما ولدت بها، أنا كم تمنيت يوما أن أعود لها. يا بغداد الحب ما جفت مدامعنا، نبكيك دوما رضيعا بالدموع لها. من كان مثلي يؤن الليل ملتهبا، ولا أنيني أنينا للدموع لها. يعني هاي ما خليني نطلع من هذا المود. إيه. ان شاء الله يوم اللي نلتقي في بغداد وترجع لبغداد ونحتفل بيك في بغداد. إيه. يا خضير هادي. خضير هادي يستحق تمثال في بغداد؟ لا عمي انا اريد اصير شو اسمه شي حمال، ما هي مشكلة بغداد، لان بغداد تستحق المجد. أنا أشكرك، كنت ضيف عزيز علينا ونورتنا وأسعدتنا بحضورك الطيب الرائع والمميز. نتمنى لك إن شاء الله الصحة والسلامة والعافية ودوام التألق والنجاح. يا خضير هادي شرفتنا اليوم بحضورك. حبيب قلبي أحمد، هندي تحياتي لك، تحياتي للقناة. وملاحظة صغيرونة، أرجو اللي سمع كلام من عندي أن يعذرني، يعني لأن أنا أحكي الحقيقة، مرات الحقيقة تزعل. تحية إلى حمزة الحلفي، تحية إلى ماجد عودة، تحية إلى روح الغالي محمد الغريب أخوي الغالي، تحية إلى روحك يا وأنت في القبر، تحية إلى سمير صبيح، تحية إلى روح غني البهادلي، تحية إلى حيدر السعدي، تحية إلى عباس عبد الحسن، تحية إلى محمد المحاويلي، تحية إلى عداي السلطاني، تحية إلى اللي ما أتذكرهم يعذروني، تحية إلى كل شعراء العراق، وأتمنى لكم الموفقية. شكرا خضير هادي، شكرا جزيلا مشاهدينا الكرام، وأنتم لكم كل الحب والتقدير والامتنان على حسن المتابعة والإصغاء، حتى نلتقي في حلقة قادمة. كونوا في أمان الله.